وينك؟ شايفه. السلام عليكم، كيف حالكم يا اساطير؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قبل نبدا بهذا المقطع الكل يصلي على النبي يا جماعة، عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا اخوتي بمقطع اليوم قررت اتحدى 10 اشخاص، راح تحكي لي كيف. okay يا جماعة، راح احكي لكم كيف القصة بدات. بدات القصة يا جماعة لما كنت بقلب بالتعليقات، بشوف التعليقات، ولكن يا جماعة لاحظت انه كثير ناس يعني يكتبوا انه اتحداك 1 vs 1. بنفس الوقت يعني بتعرفوا انه يعني صارت 1 vs 1 بالنسبة لي جدا سهلة يعني. ف okay يا جماعة، قررت انه اجمع 10 اشخاص ونلعب ب room برمودا ونتحداهم 1 vs 1. okay يا جماعة، ما بدي احرق عليكم الفيديو. اذا انتم مش مشتركين في القناة انزلوا اشتركوا يا اساطير عشان نوصل 2000 مشترك باقرب وقت. ويلا نبلش بالفيديو و let's go. للاسف يا جماعة المفروض تكون نتحدى 30 شخص، ولكن كمية الخرابات يعني التخريب اللي عم يصير بالرومات، انا مش فاهم شو عم بيستفيدوا او ليش، والله مش فاهم صراحة. اخر شيء حاولت قررت نتحدى 10 اشخاص، عرفتوا كيف؟ خلاص يعني 1 vs 10 خلاص بكون اتوقع يعني كويس، عرفت كيف؟ يعني ما حاولتين فقط، يعني في حال مثلا طيحوني مرتين بكون للاسف خسرنا. okay، لقيت MP 40 حلو، يعني اول مرة بلاقي MP 40. okay في MP افضل. لقيت double MP، ما في MP 40 كمان. اسلحة نوع يعني كويسة كويسة، يعني يعتبر اسلحة مقبولة، عرفت كيف؟ مرة هيك اعطيك token في حال ما سميت او واحد فنشني بالغلط او شيء. okay انا حستناكم عند الصخرة، خلي يجوا الناس لهون. درع معي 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 درع واحد، ولكن ما اتوقع يعني حيفيدنا كثير. okay خلينا ننتظر هون، خلي يجوا. انا حكيت لهم خلي لوتو يزبطوا الوضع المضبوط بعدين يجوا، عرفتوا كيف؟ يلا كم واحد صرنا؟ واحد. كم واحد؟ خليني اشوف كم واحد صرنا. واحد، 4، 5، 6، 7، 8. هو إلنا كليتنا؟ هدول هدول كليتنا. 4، 3، 4، 5، 6. اتوقع لسه في واحد صح؟ okay يلا جاهزين، يلا نبلش يا جماعة. مراد خليه يجوا واحد واحد، تمام؟ تمام. okay. شوف شوف بس في برد يضرب لك، ماني درعي واحد ترى، درعي واحد حبيبي، درعي واحد، ما عندي درع. شو ال MP، بدي اعرف شو ال MP 40 معاه. هلا ال aim راح ثاني. لك شوف شوف يا اخي بربر. تعالي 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 جيبها. عيفها عيفها لاخر شخص. okay okay يا جماعة، كان في ناس وكان في شخص عم يخرب، حلينا مشكلة التخريب وبدل الأسلحة. تعالوا. okay يطلع هنا هنا في شوية دروبات مش عارف ليش صراحة. ايه عندي مش ظابط، ما بعرف ايش السبب صراحة. بروك بروك. okay الاول مشات حلو. بس يا جماعة طبعا راحت معي محاولة صح؟ خلينا نحاول نلعب ب MP افضل حسيتها. سلاح تقريبا طلعتين ايوه معي كمان. okay اهم شيء الدرع يا جماعة، يعني حرفيا في ناس ضدنا مبربرين بشكل مش طبيعي صراحة. في المحاولة اول شخص قتلني، راح لورا مش عارف ليش. كل هنا اخر رجعت فايت معاه. هلا مين كم في هون؟ okay لا لا بعد بعد مراد جبنا من ناس، مراد جيب ناس يا مراد، جيب ناس. اللي بعد اللي بعد اللي بعد، يلا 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 يلا. ايدي صارت تحمل شوي، عرفت كيف؟ لهيك السبب معي محاولتين يا جماعة. تعال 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 تعال. أنا لا تكبر بعد، لا تكبر، ما نلعب كبر. في ناس سنة وزوم اجا، فهمت علي؟ لا وينك؟ مش شايفه. بروك بروك هنا بدم اصبروا والله اوشك نموت صراحة. اللي بعده بعده مو جبنا واحد من عندك. okay يلا تعال. صار ضيعت 3 ومتنا مرة صح؟ حلو. جيبن جيبن جيبن. واحد واحد يجي، واحد يجي، واحد شباب، واحد يجي، واحد يجي، واحد يجي، واحد يجي. واحد يجي شباب، واحد واحد يجي، واحد يجي. okay. اكل والله واكل one shot منحسبت. والله واكل one shot تاني منحسبت. يا اخي ما انحسب ولا كيف، مش فاهم. okay تعال تعال يا صديقي لا تخاف، انا one shot وتريح يا معلم، تريح على الاخر bro. اوه بعده، خليه يجي، خليه يجي بعده، خليه يجي بعده. كيف تغدرني انت ولا كيف؟ مش فاهم. تعال يا شكله ملكلك يا جماعة، والله شكله ملكلك صح bro. تفنيش finish احمر كمان. وين بعده؟ هذا اخر واحد اتوقع صح؟ اوف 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 ما تروبن. اوف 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 يا اخي token قتلني طبيعي كيف؟ من جاب ال token هذا؟ اوف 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 اوف, أوف. والله شوف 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 اللقطة اسطورية. وهذا كان الفيديو من الاساطير، اتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم هذا الفيديو او هذه السلسلة اكتبوا لي في التعليقات يا جماعة عشان نعمل فيديو اخر عن هذه السلسلة، ولكن نضيف ناس اخرين، او اكتبوا لي يا جماعة افكار يكون هيك اسطورية ممكن نعملها بالفيديوهات القادمة. وشكرا كثير يا جماعة على الدعم الاسطوري، يعني ما فيني احكي غير شكرا والله. اذا انت مش مشترك بالقناة انزل اشترك يا اسطورة، واضغط زر like خلينا نوصل هذا الفيديو 50 like. ودمتم في امان الله، ونلتقي في الفيديو القادم، والى اللقاء.